ماهر الأسد بده يرجع لإدارة الساحل، كانت هيك خبرية تم نشرها ولا كان رح يرجع على الساحل أكيد ماهر الأسد؟ على إدارة ما إدارة ما بعرف، هيدي شيء ثاني يعني. الإدارة في إدارة للساحل ستكون، ولكن ماهر راجع على الساحل محسوم يعني. كيف بده يقدر؟ ليك يا حبيبي يا وئام قواد، هلا في احتمال انه حسن زميرة يرجع، في احتمال اكبر انه انت ترجع على بطن امك، يعني ترجع من مكان ما اجيت، بس احتمال انه ماهر يرجع صعب. يعني حسن زميرة يرجع وانت ترجع مكان ما اجيت ممكن، بس انه ماهر يرجع على سوريا وحياة المرحوم شرفك لا. بعدين احنا نتمنى انه ماهر يرجع وكل عائلة الاسد يرجعوا وكل شبيحة ومجرمي بشار الاسد يرجعوا، وحياتك رح نكيف احنا السوريين اذا رجعوا، وحتى اذا رجعوا قوادينهم اللي بلبنان رح نكيف اكثر اذا اجوا معهم. وسلم لي، لا تنسى.